صباح الخير عليكم، جبتلكم كاع ملاح بالصحه لاباس. مرحبا بكم في كوزينتكم كوزينات لوتي. كيما عاودتكم قلت لكم راح نديرو مسمن قبائلي الكيفيه التقليديه ان شاء الله بطريقه بسيطه، وراح نحاول نبسطها للمبتدئين ونعطيكم لي زاستيس باش يجيكم نجاح ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. لتحضير هذا المسمن تقدروا توجدوه حتى للمولود، هكذا حنايا نقولوا الفال للمولود باش تشربوا القهوه تاع الصباح ان شاء الله. دونك لتحضير هذا المسمن هنايا عندي زوج كيلات تاع السميد يكون رطب بالبزاف، دونك لا سمور تخيفين. انا كيلت بهذه دونك ما راحش ندير كميه كبيره، وكيله تاع فرينه. هذا واش عندي كيما تشوفوا. اوب دونك انا راح ندير ملعقه صغيره تاع الملح حسب كميه تاع السميد بيان سور اللي ديروها ولا درتو كميه كبيره دونك ديروا كميه كبيره تاع الملح حسب كميه السميد والفرينه. راح نزيد ملعقه صغيره تاع الخميره الكيميائيه كما تشوفوا. الوصفه الاصليه ما فيهاش الخميره الكيميائيه للامانه. انا نديرها باش نساعد المبتدئين باش تنجح لهم، والعجينه تاعكم تكون خفيفه، المسمن تاعكم يكون خفيف. دونك هذه ملاحظه بين قوسين، الوصفه الاصليه ما كاش فيه الخميره الكيميائيه برك باش تنجحوا فيه المره الاولى ان شاء الله. ديروا الخميره الكيميائيه فوالا. هذا واش ندير. دونك نخلط اوب ونشمخ العجين تاعي بيسخ. كي تشمخوه ما لازمش يكون رطب بزاف، فوالا ماشي كيما الاسفنج ولا الخفاف. بسم الله. دونك الماء عادي، ماء تاع الحنفيه. نشمخ ندير شويه ونفتل حتى نجمع العجينه تاعي. بالكم ديروا برك بشويه المبتدئين. اوب مع قهوه الصباح ولا تاع العشيه مسمن فرونشمون ما شاء الله يجي ما شاء الله. حتى الدراري يحبوه، انا وليدي بيرسونيلمون يحبوه. ندير له الشوكولا من الفوق ولا لا كونفيتور ياكلوا بدون اي شيء، ولا السكر. عارف الايمان السكر بالسكر يحبوا ياكلوا. فوالا ندير الماء ونجمع. ما راحش نكوبي باش تشوفوا كاع المراحل. فوالا فوالا ندير بشويه ونجمع السميد تاعي كيما تشوفوا. فوالا اوب بالكم ما تكتروش الماء. ما راحش نعجن، راح نحاول برك نجمع المقادير انصامبل. اوب فوالا كيما تشوفوا. اوب بسم الله. هاوليك واش ندير في هذه المرحله. نجبد ساشي دونك نحاول ديجا نجمعها مليح هكذا حوالي دقيقه برك حتى نلمها مليح، ونجبد ساشي ونخليها ترتاح ليله كامله. ولا دونك شمختوه الصباح دونك خليه يرتاح لا جورني كامله، ولا شمختوه العشيه خليوه دونك يرتاح ليله كامله. غدوه من داك طيبوه. علاش هذاك الراحه نخليوها العجين تاعنا هو العجن تاعو، دونك اوني با اوبليجي نعجنوه كي نخليوه يرتاح مده طويله. فوالا اوب كيما شفتوا القوام تاع العجينه. هاوليك القوام تاع العجينه، ما يكونش رطب وما يكونش قاصح بالبزاف وسي. فوالا اوب كيما شفتوا دونك خدمتو بيديا حوالي دقيقه. وهنايا راح نديرو في ساشي رقيق. انا راني شمختو الصباح دونك نخليه حتى العشيه، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الكيفيه تاعنا. بعد ما خلينا العجين تاعنا طاح حوالي ليله كامله. بيان سور الناس اللي عنده الحال راهو مازال سخون عندكم خليوه يبات في الثلاجه، ما تخليوهش على برا سينو راح يعطيكم واحد الريحه. الناس اللي الحال كيما بحالتي الحال بارد دونك خليه يبات على برا في ساشي كيما تشوفوا نقي. هاوليك شوفوا ما شاء الله بلا ما نعجنو ديجا راه معجن. دونك في هذا المرحله واش راح ندير، راح نحاول نعجن شويه برك حس برك ما نعطيلها شكل املس لي العجينه تاعي. فوالا حوالي 5 دقائق برك هكذايا بيديا.
وخلاص. هذا هو العجن تاعي المسمن تاعي. للمبتدئين نعجنوا بيد، هاوليك اليمنى تعجن اليسرى تعجن بالتداول. اوب. وبيان سور كي تلحق العجينه تاعكم البودة تاعكم يكون كبير نطبقوا على زوج ونعاود. دونك نعجن اليد اليمنى اليسرى اليمنى اليسرى ونعجن بهذه. فوالا. اوب. حوالي 5 دقائق البنات، ماشي بزاف ماشي حاجه. بعد ما عجن لاباط تاعنا حوالي 5 دقائق شوفوا نقطعها. فوالا تجي ما شاء الله. هنايا بديت نشكل الحبيبات تاعي. دونك حكمت سنيوه دهنتها بشويه تاع الزيت وراني ندير في الحبيبات تاعي. دونك ديروا شويه تاع زيت في يديكم. فوالا وشكلوا الحبيبات على بالي تعرفوا كاع. الله يبارك ديروا الحبيبات وديجا درتها معكم درنا المحاجب. اتونسيون ماما. فوالا. اوب كيما تشوفوا. فوالا. اوب. هاوليك انا الحبات تاعي نديرهم صغار. علاش؟ باسكو المسمن القبائلي نديروا زوج حبيبات في وحده. دوك تشوفوا ان شاء الله في المراحل اللاحقه عفوا راح تفهموا علاش ندير بهذه الطريقه. فوالا. اوب. نضغطوا مليح على لاباط ونقطعوها. فوالا. اوب. هاوليك الحبه تاعي نكمل بهذه الطريقه. بعد ما نكمل كاع الكميه تاعي نحكم شويه زيت ندير على الوجه تاع لي بول تاعي تاع لاباط. علاش؟ باش ما تشكليش هذيك القشره من الفوق. فوالا. اوب. ونعاود نخبي لاباط تاعي نخليها ترتاح مينيموم ساعه. تقدروا تخلوها اكثر باش تسهلكم عمليه كي تفتحوا المسمن تاعكم يجيكم ساهل. نخبيها ونخليها ترتاح. انا راح نخليها حوالي ساعه نعاود نفتحوا ان شاء الله باش نكملوا نصور. نبداو نشكلوا الحبيبات تاعنا. عندي زوج كريات تاع العجين نديرهم في الزيت نرمضهم في الزيت. بيان سور المسمن تاع القبائل زيت الزيتون. فوالا نرمضهم. علاش نديروا زوج حبات؟ باش يكون المسمن تاعنا فايتي يجي ما شاء الله. هاوليك عندي زوج كريات جيسبر راكم تشوفوا. دوك راح نحل هاد الكريات الاولى والثانيه وراح ندير راح نديروا على بعضهما كما تشوفوا. وحده فوق الاخرى بلابوم بقلب اليد هكذا كما تشوفوا. نضغط على الاطراف pour coller les deux boules de pâte. فوالا. اوب. شفتوا العجينه كي خليناها ارتاحت. جبدوا كما تحبوا ديروا كما تحبوا راهي ما شاء الله. فوالا. ضغطوا سيرتو على الاطراف كما قلت لكم. عاونوا روحكم طون ديروا شويه زيت شويه تاع الزيت بين يديكم. فوالا. اوب. ومن بعد نبداو نحلوا العجينه تاعنا بهذه الطريقه. دوك ندير يدي لتحت ونجبد لاباط. فوالا كما تشوفوا بهذه الطريقه. جيسبر الصوره واضحه. ندير يدي ونجبد ندير يدي ونجبد ندير يدي ونجبد. فوالا. اوب. ونكمل بهذه الطريقه. نجبد من الوسط وندير هذه العمليه. نجبد من الوسط ندير هذه العمليه. شوفوا ما شاء الله لاباط تجبدوا كما تحبوا. سيرتو ولا كان عندكم لي تاع تجبدوا كما تحبوا. شوفوا ما شاء الله. ملاحظه يفو فريمون انسيستي على الاطراف باش ما يجيوكمش معجنين. دوك نوريكم هنايا في الاطراف. حاولوا تجبدوا هنايا في الاطراف هنايا تجبدوا شويه باش ما تجيكمش المسمنه تاعكم معجنه. دوك راح نكمل هذه الطريقه. ما حلينا العجينه تاعنا كي شوفوا ما شاء الله. حلوا كيما تحبوا ما تخافوش. نجبد عفوا وليدي جاب لي ورده. دونك ندير شويه زيت بين اصابعي وندير على العجين تاعي. نحكم الطرف التحتاني
بهذه الطريقه كيما تشوفوا. هوب حتى ولا تقطع سي با غراف. دونك هنايا نحاول تاني نجبد في الاطراف كيما تشوفوا، باسكو الاطراف دائما يبقاو سماك. فوالا نحل شويه في الاطراف. فوالا حنايا المسمن القبائلي في هذه المرحله راح ندير شويه تاع زيت والسكر. دونك السكر يبقى اختياري، اللي ما يحبش ما يديرش. دونك علاش نديروا السكر؟ باش تاني السكر راح يزيد في الفيطاج تاع المسمن تاعكم، وباش تاني تاكلوه ديريكتومون بالقهوه ولا باللاتاي راه مسكر ديريكتومون. كاين في بعض المناطق تاني يديروا حبه بيض يخلطوها بالسكر يديروها في المسمن تاني. فوالا اوب نغلق بهذه الطريقه، نغلق كاع على السكر تاعي. اوب نعاود نروحي بالزيت نضغط على الاطراف. اوب نحكم هنايا وسي كيما تشوفوا، نجبد جبدوا ومن بعد اغلقوا. فوالا اوب جيسبر الصوره واضحه. الاطراف جانسيست حلوها او ماكسيموم. عاونوا روحكم بالزيت وضغطوا على الاطراف وسي. نعاود ندير نفس العمليه في الجهه التحتانيه. والمسمن هاو شكلنا الحبيبه تاع المسمن تاعنا. بيان سور تقدروا ديروها دو كوتي ما بين توجدوا لا دوزيام، هذه راح ترتاح شويه وتوجدوا لا دوزيام باش تسهلكم عمليه هكذاك طيبوا رابيدمون. بيان سور اللي عنده يد ثانيه، واحد يبريباري المسمن واحد اخر يطيب. فوالا كل واحد يدير حسب الظروف تاعو. واش حبيت نقول تاني؟ دونك الناس المبتدئين دونك تقدروا ديروا هذا المرحله على ورق الزبده ولا خفتم باش ترفعوا الحبه تاعكم. تينو ديروها صغار. فوالا كي يكونوا صغار سي فاسيل باش تميتريزيو الحبه تاعكم. بيزون الحجم ولا حبيتو ديروها صغار دونك اللي ديروا لي بول تاع لاباط تاعكم صغار، ولا حبيتو ديروها كبار دونك ديروا لي بول تاع لاباط تاعكم يكونوا كبار. فوالا اوب نضغط نحاول نعطي دونك وجه مربع للحبه تاعي. نروح للطاجين المرحله المواليه. الطاجين تاعي راه على نار متوسطه. ندير شويه تاع الزيت وندير الحبه تاعي نعطيها الشكل مربع. نعاود روحي بدون اشكال. في هذه المرحله رابيدمون نقلبها ديريكتومون باش تتنفخ وتطيب ما شاء الله. كيما شفتوا ديريكتومون نقلب وندير الزيت من الفوق تاني. اوب ونخلي الحبه تاعي طيب على غرضها طون نقلب بيان سور.